بعيداً عن المدينة بما يقارب 60 كيلومتر عن مركز كربلاء المقدسة وفي عمق الصحراء، واحات خضراء تمتد على مساحة 11,000 دونم. حذر مسؤول محلي من أن تنظيم داعش ينوي تفجير سد حديثة بمدينة رمادي باستخدام زوارق مفخخة وينتهج تنظيم داعش أسلوب حرب المياه في محافظة السيطرة على الأنهار والسدود أصبحت سلاحا تكتيكيا رئيسيا لتنظيم داعش. والنجف وكربلاء والقادسية معرضة للجفاف بسبب سيطرة داعش على سد الرمادي في الأنبار. بعد دخول داعش العراق وسيطرته على العديد من المناطق واللي كان من ضمنها الكثير من السدود المهمة، ظهرت الكثير من المخاوف وأهمها حدوث انحسار في مياه الفرات أو حتى تلويث المياه وتسميمها من قبل داعش. فكان لابد من توفير مصدر بديل للمياه. الفكرة تمثلت بحفر آبار في أفضل مكان يحتوي على مياه جوفية متجددة، وتبين أن هذه البقعة بالتحديد واللي تعتبر أكثر منطقة انخفاضا في كربلاء تحتوي على أفضل حوض مائي للمياه الجوفية اللي يسمى حوض الدمام. هاي القاع مالتنا 10,000 دونم، هاي متروسة مقذوفات، صواريخ، أعتدة، صواعق، كل شيء بيها، كل شيء لقينا بيها. من تحرينا على المنطقة طلعت مخازن قديمة للنظام البائد، وهاي المخازن مالتها ورانا، هاي كلها كانت مملية عتاد ووزعوها بهاي الأرض الجاي تشوفها قدامك. ولكن المفاجأة أن هذا المكان يمثل مقبرة ضخمة للعتاد والأسلحة من زمن النظام السابق، والمنتشرة على مساحة 50,000 دونم. أهم نقطة وأهم معلومة حاب أوضحها بهذا الفيديو بشكل عام، أنه هاي المساحة الصحراوية اللي استغلت وتحولت إلى منطقة خضراء هي بالأصل تعتبر واحدة من 4 مخازن عسكرية بالعراق. يعني هاي المنطقة، منطقة الأخيضر، عهد النظام السابق كانت تمثل مخزن للعتاد العسكري بما يقارب 50,000 دونم. طبعا أكو أيضا مخازن العتاد بالناصرية وبالبصرة وواسط. تم تطهيرها من هذا العتاد بفضل الجهد العسكري لقوات الجيش العراقي اللي استغرقت ما يقارب 6 أشهر حتى قدروا ينظفون ويطهرون هاي المنطقة. هاي التلال اللي تشوفوها كانت تمثل مخازن للعتاد، يعني سابقا كانت ظاهرة للعيان وتم تطهيرها الحمد لله وتحولت إلى مساحات خضراء. اليوم متواجد في مشروع الساقي اللي هو يعتبر ضمن 4 مشاريع متشابهة بالفكرة والمبدأ، تابع للعتبة العباسية. اليوم إن شاء الله لكم جولة وتفاصيل هذا المشروع. وقبل أن نبدأ الفيديو، شكر موصول إلى العتبة العباسية قسم المشاريع الهندسية والإعلام اللي سهلوا هاي المهمة بكل تفاصيلها. مشروع الساقي هو مشروع للمياه البديلة. بدأت الفكرة سنة 2014، فكانت الفكرة هي حفر آبار وربط هاي الآبار جميعها قناة تنقل المياه إلى مدينة كربلاء. وبسنة 2014 تم حفر أول بئر. اكتمل الحفر سنة 2016 ووصل عدد الآبار إلى 57 بئر ارتوازي. بعد ذلك تم طرح فكرة زراعة النخيل بالقرب من الآبار والاستفادة من مياهها، وتم اختيار النخلة باعتبارها تمثل هوية العراق. لذلك بدأوا بجمع الأصناف النادرة لشجرة النخيل، وبدأوا من مدينة السماوة وبعدها لديالة ومناطق أخرى، وجمعوها في مشروع الساقي. على هذا الجانب تلقون حقول متنوعة، كل حقل يشمل نوع نادر من التمور. الطرف الثاني راح تلقون أشكال وأنواع من شجرة السدرة، ويفصل بيناتهم شارع. ومثل ما تشوفون مشروع الساقي ما شاء الله جدا ضخم وواسع ويشمل مساحات ضخمة، متنوع في الأشجار. تم زراعة أول نخلة بسنة 2017 بالشهر الرابع في مزرعة السيدة خديجة، وطبعا كل مزرعة لها مسمى خاص. وصل عدد الأصناف المزروعة ما يقارب 100 صنف، طبعا نادر وأصيل، وتم زراعة أكثر من 17,000 فسيلة. معلومة أذهلتني الحقيقة أنه كل نخلة مزروعة هنا لها هوية. هاي الهوية تشمل 3 معلومات: منين إجت وصنفها
بالإضافة إلى تاريخ زراعتها. هاي الهوية طبعا تساعدهم مستقبلا لما يتوسعون بالزراعة، يقدرون يجمعون كل صنف مشابه وضعه في حقل واحد حتى ما تحصل عملية اختلاط عليهم مستقبلا. متواجد أيضا مشروع الساقي أشجار الزيتون والكاليبتوس اللي ما زالت فتية، وإن شاء الله مستقبلا يكون لها إنتاج ذو جودة عالية. وبسنة 2018 تم توسعة المشروع إلى زراعة بذور الحنطة، وبدأوا فقط ب3 مرشات، كل مرشة تشمل 120 دونة، إلى أن وصل الآن إلى 14 مرشة. وهنا ما يتم زراعة الحنطة العادية، هنا يهتمون بزراعة فقط بذور الحنطة اللي يستلموها من الدولة، والمحصول أيضا راح يكون بذور حنطة يسلموها للفلاح. والغرض من هاي العملية حتى يحافظون على جودة هاي البذور وإنتاج بذور أصيلة. دخلت بالقرب من أحد المرشات المحورية، طريقة عملها ما شاء الله جدا مميزة ومتقنة، حتى السرعة اللي تتحرك بها بطيئة جدا حتى تغذي كل شبر بمياه كافية. استخدام هذه المرشة ذكي جدا، لأنه تعتبر أحد الطرق في ترشيد استهلاك المياه. الحقول الخضراء ما شاء الله على مد البصر ومساحات شاسعة. معلومة مهمة عن مشروع الساقي حاب للأمانة أنقلها، أنه كل من يعمل بهذا المشروع هو من سكنة المناطق المجاورة، وبالتالي هذا المشروع وفر المئات إن لم تكن يعني الآلاف من فرص العمل لهاي الأيدي العاملة واللي تخدم سكنة هاي المنطقة. حقيقة شيء يدعو للفخر أنه عندنا مشاريع بهذا الحجم والضخامة ممكن تنافس حتى عالميا من حيث جودة المنتوج والإخلاص بالعمل والأمانة. بعد ما طلعت من مشروع الساقي بالمخرج اكو محطة خاصة لتحلية مياه الآبار، بما انه الآبار الآن غير مستخدمة لتزويد المياه لمدينة كربلاء، يعني مو بحاجتها حاليا، فانشأوا هاي المحطة لتحلية المياه، وبالتالي يوزعون هاي المياه على الأهالي مجانا. ومستقبلا إن شاء الله عندهم مشروع يحول مياه الآبار إلى مياه إسالة، يعني صالحة للطبخ وغسل الملابس. وهنا كان ختام الجولة والفيديو بمشروع الساقي الكبير. لا تنسون اللايك والاشتراك، وشجعونا بمشاركة الفيديو، وانتظرونا بالقادم إن شاء الله.